بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواني، مرحبا بكم في فيديو جديد إن شاء الله. إن كنتم جدد فاشتركوا في القناة دعما وتشجيعا لنا لنأتي بالجديد إن شاء الله، ولنكن في حسن ظنكم. في هذا الفيديو إن شاء الله سأعطيكم طريقة صنع حجاب وحمله معك. فهذا الحجاب قوي جدا، فهذا الحجاب مبارك، ومن حمله لم يطرقه طارئ سوء، لن يقع لك مشكل. وإن علق مثلا على دابة لن يصيبها مغل مثلا ولا عين، وإن دخلت به على سلطان أو حاكم أو مسؤول جائر ظالم لن ينال منك أي شيء. وإن حمله أحد في سفينة مثلا لن تغرق، وإن سافر به جماعة لن يصيبهم مكروه أبدا. وفيه ميزات أخرى، وكل شيء هذا باسم الله العظيم الذي موجود في هذا الحجاب. فعلى بركة الله إخواني أخواتي، سأعطيكم طريقة صنع هذا الحجاب. فهذا الحجاب يكتب في ورقة بيضاء غير مسطرة بالمسك والزعفران. دائما أقول الزعفران الحر تدقه وتخلطه مع المسك ويعطيك لون أصفر شفاف جميل ورائحة جميلة. هذا وإن شئت زيد معهم ماء الورد، اكتب اخلط المسك والزعفران وماء الورد، وهذا سيرجع مداد، واكتب به على ورقة بيضاء. هذا الذي ستكتب أنا سأقرأه، ولكني سأتركه لكم في الوصف لتجده في الوصف مكتوب، احفظوه لتكتبوه على بتأني. فهذا ما تكتب على الورقة: بسم الله الرحمن الرحيم. كل ذي ملك مملوك، وكل ذي عزة فغالب الله، وكل ذي قوة فضعيف عند الله، وكل جبار فصغير عند الله، وكل ظالم لا محيص له من الله. يا أعداء الله وأعداء حامل كتاب هذا، ويا حاسديه من الإنس والجن والشياطين والعفاريت المتمردين بخاتم سليمان بن داود على أفواههم، وعصا موسى بن عمران على أكتافهم، وخيركم بين أعينكم وشركم تحت أقدامكم، ولا غالب إلا الله. اللهم أعزني بعزك المانع المنيع، الذي لا يذل من استغفر به ولا ينكشف ستر من استتر به. سبحان من ألجم البحر بكلماته، سبحان من أطفأ نار النمرود عن الخليل إبراهيم بحكمته، سبحان من تواضع كل شيء لعظمته. أقبل ولا تخف إنك من الآمنين، ولا تخف نجوت من القوم الظالمين. لا تخاف دركا ولا تخشى إنك أنت الأعلى. لا تخاف إنني معكم أسمع وأرى. اللهم استرني واستر حامل كتاب هذا بسترك الجليل الواقي الحصين في ليله ونهاره ويقظته وقراره، وبوقايتك التي وقيت بها أولياءك المتقين من أعدائك الكافرين. اللهم من عاداه فعاده، ومن كاداه فكده، ومن نصب له فخا فأخذه له، واطفئ عنه نار من أراد له عداوة وشرا، وفرج عنه كل هم وغم وضيق، ولا تحمله ما لا يطيق. إنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الحق الحقيق، يا سامع كل صوت، ويا كاسي العظام لحما ومنشرها بعد الموت. أسألك بأسمائك الحسنى كلها، وباسمك المخزون المكنون الذي لا يطلع عليه أحد من المخلوقين، يا حليم يا ذا المعروف الذي لا ينقطع أبدا ولا ينحصر عددا، أن تفرج عني الساعة، فإنه لا صبر لي على غضبك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، والسلام عليكم. انتهى ما تكتب. كما قلت يكتب بالمسك والزعفران وماء الورد، ويعلق على الذراع الأيمن، ذراعك الأيمن من الداخل. اطوي الورقة وضعها في حجاب، في ثوب أبيض، وعلقها في ذراعك الأيمن، فإنه نافع مجرب، وكما قلت فهو يصلح للدخول على الحكام وللسفر. لن يصيبك إن حملت هذا الحجاب، فلن يصيبك أي مكروه
بإذن الله تعالى وبركاته. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.